Audio Jungle. من ريع النفط والغاز إلى آفاق المعادن الاستراتيجية، يشهد اقتصاد الجزائر الآن تحولات كبيرة تستهدف إثراء سلة العملات الأجنبية لدى خزينة البنك الجزائري المركزي لتحقيق مزيد من النمو والتنوع في مصادر الدخل الوطني، وذلك في إطار حزمة من الإجراءات والتشريعات الخاصة بسياسات التحول الاقتصادي التي اعتمدتها الحكومة الجزائرية مؤخرا. وأصدق دليل على هذا التحول الغير مسبوق في الجزائر هو ما يحدث اليوم في غار جبيلات، والذي يستحق بجدارة نعت ثورة الحديد الكبرى، كونه يكفي لتلبية احتياجات الجزائر لنحو 400 سنة قادمة. فما هي حقيقة ثورة الحديد التي يشهدها غار جبيلات، وما هو أثرها على نمو الاقتصاد الجزائري؟ تابع للنهاية لمعرفة المزيد من التفاصيل المهمة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد وحصري. أهلا وسهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. هنا في صحراء الجزائر بولاية تندف قريبا من الحدود الجنوبية الغربية للبلاد، وعلى مساحة تتجاوز 50,000 هكتار، يمتد منجم حديد غار جبيلات. ونظرا لاتساعه الكبير فقد تم تقسيمه إلى 3 مناطق رئيسية للاستغلال، وهي شرق ووسط وغرب، يمكن الوصول إليها عبر الطريق الوطني رقم 50. وتاريخيا يعود اكتشاف المنجم إلى العام 1952 للميلاد، إبان الحقبة الاستعمارية، إلا أن صعوبة التضاريس حالت دون استغلاله في ذلك الوقت، ومن ثم لم يستطع الاستعمار استنزاف خام الحديد الذي حفظ بأمان في مكمنه الطبيعي داخل الغار، وظل خارج دائرة الاستغلال طوال 70 عاما. وهذا سر إطلاق خبراء الاقتصاد عليه اسم العملاق النائم. وفي يوليو تموز 2022 للميلاد كانت بداية انطلاقته الحقيقية، حين أعطى الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون الضوء الأخضر لإيقاظ مارد الغار من ثباته العميق وإيقاظ شرارة ثورة الحديد بالجزائر، وذلك عقب الاجتماع الوزاري الموسع الذي أشار في بيانه الختامي أن هذا المشروع الضخم يمثل قاطرة جديدة للتنمية المستدامة في الجزائر، ومصدر دخل مهم يمكن الاعتماد عليه في بناء اقتصاد وطني قوي ومستقر قادر على مواجهة الأزمات العالمية. وبحسب المخطط الوطني الذي أعلنته الحكومة الجزائرية لاستغلال خام الحديد بالمنجم، فإن التنفيذ يتم على مرحلتين، تبدأ الأولى في 2022 وتنتهي في 2025 للميلاد، بالتزامن مع إنشاء خط السكك الحديدية الرابط بين غار جبيلات وبشار. وتبدأ المرحلة الثانية في العام 2026، أي عقب انتهاء المرحلة الأولى مباشرة، وتستمر حتى 2040 للميلاد، بالتزامن مع اكتمال مشاريع البنية الأساسية وكافة المنشآت التعدينية ذات الصلة. وبلغة الأرقام التي لا تكذب ولا تتجمل، فإن غار جبيلات يصنف باعتباره ثالث أكبر مخزن لخام الحديد في العالم، وفقا لأحدث البيانات المنشورة على منصة الطاقة الدولية ومقرها واشنطن، حيث يتجاوز المخزون 3.5 مليار طن، منها 1.7 مليار طن جاهزة للاستخراج والتعدين خلال المرحلة الأولى، مع الإشارة أن احتياجات الجزائر الإجمالية من الحديد والصلب
تصل إلى نحو 10 ملايين طن سنويا، وتستورد بنحو 10 مليار دولار لتغطية احتياجاتها. والسؤال الذي يطرح نفسه: أيهما أكثر إفادة للاقتصاد الجزائري؟ بيع المستخرج من حديد غار جبيلات خاما أم بيعه بعد تعدينه وتصنيعه؟ والإجابة: بعد تعدينه وتصنيعه طبعا، كونه يحقق قيمة مضافة هائلة. وفي ذلك تتحدث الأرقام لتقول إن دخول هذا المنجم مرحلة الاستغلال الفعلي سيمكن الجزائر من طرح مليوني طن سنويا لمدة 400 سنة قادمة في السوق الدولية للحديد، وتتقدم الجزائر إلى المرتبة 9 عالميا من حيث التصدير. صرح بذلك السيد محمد حميدوش الخبير الاقتصادي لدى البنك الدولي. ومن المتوقع أن يحقق المنجم مداخيل تتجاوز 12 مليار دولار إذا تم تصدير كامل الكمية المنتجة من الحديد في شكل حديد تسليح وليس حديد خام، لأن سعر بيع طن الحديد الخام يصل إلى نحو 153 دولار للطن الواحد، بينما يصل سعر حديد التسليح حوالي 610 دولار للطن. علما أن الجزائر لديها مصانع لتحويل الحديد الخام إلى حديد تسليح، مثل مصنع تسيالي بوهران ومصنع بلارا بجيجل. وقد اتفق غير واحد من كبار خبراء الاقتصاد على أن مشروع استغلال منجم غار جبيلات يعد الاستثمار المنجمي الأضخم في الجزائر منذ الاستقلال، مما جعل الحكومة الجزائرية تتجه لاستقطاب المزيد من الاستثمارات الجادة، والتي تتراوح ما بين 7 و10 مليارات دولار، وكذلك إبرام شراكات فاعلة مع أقطاب صناعة الحديد في العالم. خذ مثالا الشراكة مع ائتلاف CMH الصيني، والتي تم تفعيلها بموجب اتفاقية مع الشركة الوطنية للحديد والصلب، دخلت حيز التطبيق الفعلي في يوليو تموز 2023 للميلاد، وتستهدف التعاون في استغلال خام حديد المنجم وتعظيم إنتاجه من خلال إنشاء مصنع ضخم لإنتاج بلاطات الصلب. وأيضا الشراكة مع تركيا، والتي أشرف على مراسم تفعيلها السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم، وتستهدف إنجاز عدة مشاريع ذات صلة بتعدين حديد المنجم في مركب الحديد والصلب بوهران، ومنها وحدة إنتاج مركزات خام الحديد التي تصل طاقتها الإنتاجية إلى 1,000,000 طن بحلول العام 2026 للميلاد، مع الإشارة أن المخطط العام يستهدف معالجة نحو 20 مليون طن من الحديد الخام، وإنتاج 10 مليون طن من مركز وكريات الحديد في وحدة المعالجة بولاية بشار عام 2032 للميلاد، وذلك حسب ما صرح به السيد جمال الدين شتري مستشار وزير الطاقة والمناجم. إلى جانب ذلك ثمة استثمارات قطرية ضخمة ذات طابع استراتيجي تستهدف دعم الجزائر في توجهها نحو التخلص التدريجي من التبعية للمحروقات، ومن أهم ثمارها التطورات الكبيرة التي يشهدها حاليا مركب بلارا للحديد والصلب، والمصنف كأحد أضخم مركبات الاختزال الصناعي في العالم. جدير بالإشارة أن الأنشطة المتنوعة في منجم غار جبيلات توفر أكثر من 5,000 فرصة عمل مباشرة أمام الشباب الطموح الذي يتطلع للانخراط في عمل دائم بدخل أفضل، إضافة إلى توفير أكثر من 20,000 فرصة عمل غير مباشرة، وفقا لما صرح به السيد يوسف ملي رئيس منتدى الاستثمار وتطوير المؤسسات. كما يساهم المشروع في تعمير وتطوير المنطقة الصحراوية بإنشاء المزيد من الوحدات السكنية والمرافق الاجتماعية
والطرق المعبدة وخطوط السكك الحديدية والبنية التحتية ذات الصلة التي تدعم بقوة خطط التنمية المستدامة في الجنوب الغربي للبلاد، وتحويل المنطقة من طابعها الانعزالي إلى قطب اقتصادي كبير مفتوح على الساحل وغرب إفريقيا عبر الحدود الموريتانية. إن ثورة الحديد التي يشهدها الآن غار جبيلات هي كلمة السر في التحول الاقتصادي الكبير الذي تشهده الجزائر للانعتاق من قبضة ريع النفط والغاز والتوجه نحو تعظيم المعادن والأتربة النادرة التي تزخر بها أرض الجزائر وتكفي لمئات السنين القادمة إذا أحسن الجزائريين استخراجها والتوسع في تعدينها. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.